يا اخي سبحان الله، العصافير بالذات بتختار احلى ثمرة وبتبدأ تاكل فيها. يعني بتيجي عليها سبحان الله كده، مش عارف هي من جميع الاشكال بتختار الثمرة اللي هي بتكون احلى حلاية، تيجي تاكلها من بعدها كده بسم الله. مسكرة بمعنى الكلمة، يعني غير اي ثمرة ممكن انت تشوفها تلاقيها مسكرة، او تشوف شكلها ان هي ممكن تكون مسكره تطلع مش مسكره، الا اللي هي الثمره اللي بتكون واكلاها العصفوره. فسيبوا العصافير تاكل، وكل من رزق ربنا ليهم ولينا. السلام عليكم.